خليه يحكي. بالنسبة لرئيس المجلس والمكتب عمره ما احترم الوقت. الجلسات يقع تحديدها في 9 تقع 11، ومن بعد تبداو تطالبوا في النواب بانهم ما يتكلموش، معناها الناس تضيع الوقت برا وما تجيش وما تلتزمش، وانتم ما تجيوش، لانه كان تجيو انتم وتعقدوا الجلسة بمن حضر تو تجي الناس، اما انتم ما تجيوش في الموعد وفي التوقيت، ومن بعد تبداو انتم لا تحسبوا بالدقيقة وتقاطعوا في النواب. نحن طلبنا بحقنا في التعبير، شنو المشكل؟ نبداو 8 تاع الصباح ومستعدين نكملوا حتى لاخر الليل، شنو المشكلة باش نعبروا بكل حرية على نحن بناء، نحن جايين باش نقدموا مقترحات تاع بناء، لانه عارفين وان تونس في خطر، تونس محدقه بها الاخطار من كل صوب وحد، الامني والاجتماعي والاقتصادي والسياسي من كل الجوانب. نحن بناء طالبين حوار وطالبين وان نعطوا مقترحات جدية في الاسعار. نحن عندنا مشروع قانون يخص الاسعار باش نقدموه في الجلسة القادمة. نحن جايين باش نبنيو مع بعضنا، مانيش جايين باش مانيش سامحني باش نقول لك مانيش جايين نقول لك حاجة، ناكد لك وان ملتزمين بال100 يوم، مانيش باش نقولوا حتى شيء للحكومة. نحن جايين باش نقدموا مقترحات جاده من اجل ان نخرج تونس من.